السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا أنا عسكري بالجيش العراقي، ومن سمع الآمر المباشر بأنه هناك مسابقة للحشد وإحنا بحالة هجوم، قال المسابقة أولى من يعني الآمر مالك يعرف بيك أنت شاعر؟ أهلا وسهلا بك، تحياتنا للآمر مالك وكل أخوتك وياك بالجيش. الله. توكل بالله. هدينا انتسابك، قمنا ويا الريح، يعرفون احنا قدها وغيره بينا تصيح، واكو ناس تصفج ظنها راح نطيح على جناح وتبتت رجلينا. هدينا انتسابك، قمنا ويا الريح، يعرفون احنا قدها وغيره بينا تصيح، واكو ناس تصفج ظنها راح نطيح على جناح وثبتت رجلينا. البرنا وبس بدينا يصير الها الصيت، احنا اهل العراق وثق هدمنا بخيت، الهل الزينات ربك فصلاها نفيت، ما مش كلولة بديواني. طبينا الرمادي وغصبا على القال، هذا اللي يخطي خطوة ينحسب رجال، عكس صارت دخلنا وعدنا راحة بال، اللي هددنا محمر لاقانا. من البداية طبينا الرمادي وغصبا على القال، هذا اللي يخطي خطوة ينحسب رجال، عكس صارت دخلنا وعدنا راحة بال، اللي هددنا محمر لاقانا. نزعناها الدروع ومن شفتنا وقوف، ومثل دوف العجين بكل عدونا ندوف. نزعناها الدروع ومن شفتنا وقوف، ومثل دوف العجين بكل عدونا ندوف. شي لبست الشيلة وشي كساها الصوف، شي لبست الشيلة وشي كساها الصوف، محظوظ اللابس بوشية. نزعناها الدروع ومن شفتنا وقوف، ومثل دوف العجين بكل عدونا ندوف. شي لبست الشيلة وشي كساها الصوف، محظوظ اللابس بوشية. كحنا السواتر بالمرقط غاد، افراشات العتاد وهاون النوساد، وذا جعنا كلمة يا علي النزاد، وفرحتنا برقص السبابة. كحنا السواتر بالمرقط غاد، افراشات العتاد وهاون النوساد، وذا جعنا كلمة يا علي النزاد، وفرحتنا برقص السبابة. تجهو الفتنة بيها من الوسط للراق، تجهو الفتنة بيها من الوسط للراق، وابن الملحة بيده طبق بيها طباق، ابن شعلان تدري ولا اتفق، ابن شعلان تدري ولا اتفق، يشتاق ويلهاوي البسطة بشربيها.